السلام عليكم. الغدا ولا العشاء اجيو تحضروا معايا gratin roulé كيف ما سميتها. غنجيبوا واحد 3 البطاطات متوسطين كنقطعوهم دوائر رقاقين بزاف، قد ما رققتو كيكون حسن. غنديروا ليهم زويته ومليحه وشوية د الابزار. غنجيبوا واحد اللاطه ديال الفران نفرشوا ليها ال papier cuisson ضروري، كنرشوا فيها الفرماج محكوك وكنستفوا فوقها دوك دوائر البطاطا بحال هاد الشكل. كنعاودوا نرشوا فوق منهم فرماج محكوك وكندخلوهم للفران باش يطيبوا. في هاد الاثناء كندوزو نوجدوا الحشوه. نديرو زويته في واحد المقيله، نزيدوها البصله مشلضه، قزبر ومعدنوس والثومه ونرشو مليحة. نزيدوها فلفله حمراء مقطعه مربعات صغارين، تقدروا تزيدوا فلفله خضراء ولا صفراء كيف ما تقدروا تحكوا حتى ال courgette الا بغيتو. كنديروا التوابل اللي بزار، خرقوم، سكينجبير والقزبر، ونزيدوا 250 غرام ديال الكفتة، الكفتة اللي كتبغيو، اللحم، الدجاج، la dinde اللي بغيتو، ونخليوهم يتقلاو. ندوزو نصايبو ال sauce béchamel باش ما يجيناش الكراتان ناشف. في واحد الكاسرونه نديرو الزبدة والدقيق، فاش يذوبوا كنزيدو الحليب بالتدريج وحنا كنحركو، ونزيدو الملحة والابزار والزعتر. ها البيشاميل عندنا واجد، الحشوه حتى هي وجدات. هنا فاش تحمرت البطاطا نديرو فوق هذيك الحشوه ونسرحو فوقها ال sauce béchamel ونرشو الفرماج من الفوق ونرجعوها للفران باش يذوب لينا داك الفرماج. من بعد ما خرجناها وبردات كنبداو نروليو فيها بهذه الطريقة، كنديروا معاها الخاطر بشوية صافي. من بعد ما ساليناها كنزينوها من الفوق باش ما بغينا. انا اكتفيت هنا بالفرماج، وندخلوها للفران تحمر شي شوية من الفوق ونخرجوها. شوفوا لي هاد التعليكه من الداخل كي كتجي واحد البنه ما يمكنش، وبصحه والراحة.